السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنتكلم اليوم عن طريقة التعامل مع الطيور في فصل الصيف، وخاصة في فترات الحر الشديد. وهذه الطيور تعتبر أمانة ويجب الحفاظ عليها. والطريقة الأفضل للحفاظ عليها من الحر وخطر الموت في الصيف هو أن نضع عازل للشمس لكي لا تكون أشعة الشمس مباشرة على الطيور، لأنها ستشعرهم بالحر الشديد، ومن الممكن موت الطيور في حال ارتفاع درجات الحرارة. نستطيع تقديم الفواكه والخضار الموجودة في فصل الصيف كونها تحتوي على الكثير من السوائل، ومن الضروري عدم تقديم الحبوب لوحدها. في فصل الصيف يمكن إعطاء البطيخ لأنه يحتوي على الكثير من السوائل، والخيار أيضا. ولا ننسى الحبوب المستنبتة لأنها تحتوي على ألياف وأحماض أمينية. وإذا كنت تقدر تغيير المياه من مرة إلى 3 مرات يوميا فذلك يكون أفضل، لأن درجة حرارة المياه سترتفع من جراء أشعة الشمس، وذلك يكون في الأماكن التي يكون فيها الحر شديد، مثل المربين الذين يربون الطيور على السطوح أو على شرفة المنازل. ومن الضروري جدا وضع وعاء كبير ليقوم الطائر بالاستحمام. هناك بعض الطيور لا تحب الاستحمام، يمكننا رشها ببخاخ الماء، لا مشكلة. وبهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية الحلقة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.